السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم طلابنا وأبنائنا طلاب الصف السادس ابتدائي؟ أهلا وسهلا بكم بالدرس السابع من اليونت الثالث. إن شاء الله اليوم بهذا الدرس راح ناخذ به قطعة. هاي القطعة شوية دي بالك من عندها بالامتحان الوزاري أو الامتحان التحصيلي، ربما يجيبوا لك من عندها إسقاطات. أريدك شوية تركز وياي بهاي القطعة وحاول تترجمها ويانا. إذا ما عندك ملزمة حاول تطلع كتاب الطالب قدامك وتترجم الكلمات على مود تفهم المعنى مالتها. ركز وياي، اليوم عندنا الدرس السابع check my understanding، يعني تحقق من فهمي. ركز وياي بهاي القطعة. ايش منطيني؟ هو منطيني مستطيل بمجموعة كلمات. زين، إذا تباعد ذني الكلمات احنا ماخذين سابقا ترى بالمحاضرات. عندك بيت، تذكروها كلمة بيت يعني سرير أو فراش، وعندك هيدك يعني ألم في الراس أو صداع، وعندك هوت معناتها حار، وعندك نويز معناتها أنف، وعندك ثروت أو ثرات معناتها حنجرة، وعندك ووتر معناتها ماء. زين، منطيني ذن الكلمات، قال لي ذن الكلمات اكملهن داخل هاي القصة، يعني داخل هاي القطعة. زين، قال لك هنا coughs يعني السعال، مر علينا كلمة، and colds يعني الزكام، السعال والزكام. قال لك can make you يعني يمكن أن يجعلك feel very well يعني تشعر بتوعك شديد. زين، نجي لهاي القطعة، أريدك شوية تترجم وياي الكلمات على مود يصير عندك معرفة عليها. أخاف يجيبوا لك فد إسقاط من عندها بالأسئلة الوزارية، يجيبوا لك سؤال من عندها بالامتحان التحصيلي. زين، لاحظوا وياي ايش قال لك هنا. قال لك when you have a cold or a cough. راح نحكي على كيف الكلمات على مود تتمعن بهن. ايش قال لك هنا؟ قال لك عندما أنت تصاب بمن بالزكام أو بالسعال، يعني عندما أنت تنصاب بالزكام أو السعال، يقول لك هنا you can يمكنك feel hot تشعر بمن بالحر، يعني كلمة hot جبتها من خليتها هنا. or cold يقول لك يمكنك أن تشعر بالحر أو البرد، الفراغ الأول hot. زين، قال لك هنا your temperature يعني درجة حرارتك can be high يعني قد تكون بشنو؟ مرتفعة. زين، كملوا وياي، حاول شوية تترجموا ويانا. قال لك you can have a headache بمعنى يمكن أن تصاب بمن بصداع، يعني الفراغ الثاني headache صداع. and have a sore throat وتصاب بالتهاب الحنجرة، الفراغ الثالث حنجرة، التهاب الحنجرة. قال لك هنا sometimes يعني أحيانا you feel tired يقول لك أحيانا تشعر بمن بالتعب. and do not feel like eating يعني ولا ترغب بتناول الطعام. you will probably يقول لك من المحتمل have a runny nose يعني الفراغ الثاني noise معناتها الأنف، يقول لك من المحتمل قد تعاني من سيلان. هاي الكلمة جابوها بالامتحان التحصيلي، من سيلان الأنف. كملوا وياي. تو أيضا قال لك هنا colds يعني نزلات البرد are not made better by medicine. لاحظوا وياي، يقول لك نزلات البرد لا تتحسن بمن بالأدوية. يقول لك your body will stop يعني يقول لك فجسمك سيقضي على the cold يعني الزكام and the cough والسعال by itself بنفسه. لاحظوا يعني نقطة من البداية، نزلات البرد لا تتحسن بمن بالأدوية. يقول لك جسمك سيقضي على الزكام والسعال. مثل ما تعرفون الجسم دائما يدافع عن نفسه إذا دخلت أمراض غريبة للجسم. زين، لاحظوا وياي، قال لك the best thing to do is rest or go to bed يعني يقول لك أفضل شيء تفعله هو شنو؟ الراحة أو الذهاب للفراش. لاحظوا وياي ذن الكلمات اللون البرتقالي دير بالك من عندهم. زين، قال لك remember تذكر to drink a lot of water، الفراغ السادس water، يقول لك تذكر أن تشرب شنو؟ الكثير من الماء. قال لك or أو hot drinks يعني أو المشروبات الساخنة like مثل tea الشاي with honey and lemon، أي بمعنى يقول لك المشروبات الساخنة مثل الشاي مع العسل والليمون. قال لك you should sneeze أنت يجب أن تعطس into a tissue to stop other people getting your cold، بمعنى يقول لك أنت يجب أن تعطس وين؟ في منديل لتمنع الآخرين من الإصابة بالزكام. زين، بالنسبة عندك
هاي أنشودة العطاس، هاي للاطلاع غير مطالب بها لا بالامتحان الشهري ولا بالامتحان الوزاري. بالنسبة لهاي القطعة أريد من عندك تترجمها وياي بكتابك إذا ما عندك ملزمة وتفهم الكلمات مالتها، على العمود خاف يجيبوا لك من عندها سؤال بالامتحان الوزاري بالامتحان التحصيلي، أنت عندك معرفة على جميع الكلمات. طلابنا الأعزاء، هذا كل ما متعلق بالمحاضرة مالتنا، إن شاء الله كنتوا استفاديتوا من عندها، وإن شاء الله نشوفكم بالمحاضرة القادمة. في أمان الله.